انتقل رجل مع زوجته إلى منزل جديد، وفي صبيحة اليوم الأول وبينما يتناولان وجبة الإفطار قالت الزوجة مشيرة من خلف زجاج النافذة المطلة على الحديقة المشتركة بينهما وبين جيرانهما: انظر يا عزيزي، إن غسيل جارتنا ليس نظيفا كما ينبغي، لابد أنها تشتري مسحوقا رخيصا. ثم دأبت الزوجة على إلقاء نفس التعليق في كل مرة ترى جارتها تنشر الغسيل. وبعد شهر اندهشت الزوجة عندما رأت غسيل جارتها نظيفا كما ينبغي على حبل جارتها، فقالت لزوجها: انظر، أخيرا تعلمت جارتنا كيف تغسل. فأجاب الزوج: عزيزتي، لقد نهضت مبكرا هذا الصباح ونظفت زجاج النافذة التي تنظرين منها. لذلك أخي الحبيب، أصلح عيوبك قبل أن تنظر لعيوب الآخرين، فالإنسان يرى دائما القشة في عين أخيه ولا يرى الخشبة في عينه. سلام. انتقل